Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في لاشين، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي هو تتمه ديال الدرس ديال لي فيغور دو ستيل. وكنا بدينا ودرنا واحد البارتي الاولى وشرحنا فيها لي فيغور دانالوجي. فاليوم غنشوفوا لي فيغور دو سبستيتيوشن غادي نتعرفوا عليهم ونشرحوهم. فتابعوا معايا هذا الفيديو فهو جديد مهم. ما تنساوش ديروا اشتراك الا كنتو جداد في القناه. ونبداو باول حاجه ونشرحوا شنو كنعنيو بفيغور دو سبستيتيوشن اولا دو رومبلاسمون، يعني ديال التعويض. فهاد لي فيغور ال رومبلاس ان تيرم بار ان اوتر تيرم، يعني كيعوضوا لينا واحد الكلمات او جمل بكلمات اخرى اولا جمل، او بيان بار توت اون اكسبرسيون اولا بعباره اخرى. فالمعنى ديالهم انه ما كنقولوش الشيء مباشره بل كنعوضوه بعبارات كتدل عليه. فاحنا غنشوفوا هاد الانواع ديالهم هما ثلاثه مهمين جدا، فتبعوا معي. واليوم غنشوفوا ثلاثه هما لا ميتونيمي، لا سينيكدوك، لا بيريفراز. هما فعلا كيتشابهوا ولكن غنوريكم كيفاش تفرقوا بيناتهم. غنعطيكم دي زيكزامبل باش تفهموهم مزيان. La métonymie ou الكناية. فلا métonymie هي la figure de style dans laquelle on remplace un terme par un autre terme، يعني كنعوضوا واحد لو terme أو واحد الكلمة بكلمة أخرى qui lui est liée par un rapport d'identité. تتكون بيناتهم واحد العلاقة اللي هي معروفة ومألوفة ومنطقية. كتكون بيناتهم علاقة منطقية ولكن ليست بعلاقة انتماء. ماشي الشيء اللي غنعوضوا به شيء آخر كينتمي ليه أولا من نفس الفصيلة ديالو، لا، فقط كتكون واحد العلاقة اللي معروفة اون جينيرال وعامة. فهذه لا ميتونيمي، فهي كتشابه واحد مع واحد الفيغور دو ستيل اللي غنشوفوا اللي هي لا سينيكدوك. ولكن في الاخير غادي نعطيكم شنو هي لا ديفيرونس بيناتهم. فركزوا معايا، ها هو المثال غادي يشرح لكم مزيان شنو هي لا ميتونيمي. فالمثال اللي عندنا هنا جو بوا ان فير، انا اشرب كاسا. هنايا سو ني با لو فير مي سون كونتوني، يعني راه ما كنشربش الكاس ولكن الكونتوني ديالو اولا داكشي اللي فيه كون بوا هو اللي كنشرب. remplacement du contenu par le contenant، يعني عوضنا داك لو كونتوني اولا الماء عوضناه بالكاس. فهنا عوض ما نقول اشرب ماء فانا قلت اشرب كاسا. فهنا غتفهموا باللي كنشرب داكشي اللي في الكاس، فما يمكنش ليا نشرب الكاس اولا الزاج، فاوتوماتيكمون كنفهمها وكنعرف باللي شربت داكشي اللي في الكاس. فكما ديجا شرحت لكم هنا العلاقه ما بين الماء والكاس فهي ماشي علاقه صله اولا الماء فهو من زجاج اولا الكاس فهو من ماء، لا، بيناتهم واحد العلاقه فقط علاقه منطقيه. فاحنا كنفهموا ان الماء كيكون في الكاس، ولا قلت كنشرب الكاس فانا كنشرب الماء اللي في الكاس اولا العصير اللي في الكاس. وندوزو نشوفوا لا سينيكدوك اللي هي اللي قلت لكم كتشابه مع لا ميتونيمي. فلا سينيكدوك consiste à désigner la partie pour le tout et le tout pour la partie. فهنا لا سينيكدوك الكلمه اللي غادي نعوضوا بها كتكون يا اما جزء من ديك الكلمه النيت، يعني الجزء من اجل الكل والكل من اجل الجزء. فهنا بيناتهم علاقه انتماء، الحاجه اللي غادي نعوضوا بها راه تنتمي للحاجه الاخرى. ainsi que la matière pour l'objet et le particulier pour le général، يعني حتى يمكن لنا نعوضوا حتى الماده بالنسبه للشيء. فالشيء اللي متكون مثلا من الخشب نقدر نعوض الكلمه بالخشب، او الشيء اللي متكون من حديد نقدر نعوض الكلمه اللي كتدل عليه بالحديد. فاحنا غندوزو نشوفوا مثال كما العاده باش تفهموا الشرح ديالي. فتبعوا معايا المثال. فالمثال كيقول لو تران ايمي اون فومي نوار، يعني يبعث القطار دخانا اسود.
فإلا جينا نفكروا في هذه الجملة، فهل القطار هو الذي يبعث دخان أسود؟ هذا هو السؤال اللي غادي نسول باش نتعرف على شنو هي لا فيغور دو ستيل اللي كاينه هنا. واش القطار كامل يعني لو تو، القطار كامل هو اللي كيبعث ليا ديك الدخنه السوداء اولا داك الدخان الاسود؟ فلا، لا شوميني يعني المدخنه اللي كاينه وسط القطار هي اللي كتخرج داك لا فومي نوار. يعني هنا طبقنا داك البرانسيپ ديال الكل من اجل الجزء، يعني لو تو بور لا بارتي. ذكرنا لو تران كامل غير باش نعبروا على واحد لا بارتي صغيره اللي هي لا شوميني. فهنا فين كاين الفرق ما بين لا سينيكدوك ولا ميتونيمي. هنايا لو تران ولا شوميني بيناتهم واحد العلاقه اللي لا شوميني كتنتمي لو تران، ولكن الميتونيمي فالماء ما عندوش علاقه بالكاس. ندوزو نتعرفوا على واحد الفيغور دو ستيل. هذه سهله باش تعرفوها، فقط تبعوا معايا الشرح وغادي نوريكم كيفاش ديروا فرق بينها وبين لي فيغور دو ستيل الاخرين. هنا elle remplace ولا بعدا la périphrase elle remplace un mot par une expression qui le définit. ففقط في هذه البيريفراز عوض ما نقولوا كلمه واحده فاحنا غنعوضوها بعباره كامله. في ديك العباره غادي تفهموا المعنى اللي بغيت نقول وغتفهموني شنو بغيت نعبر، يعني الكلمه اللي بغيت نعبر عليها ما كنقولهاش بطريقه مباشره، فقط كنقول عباره كامله وانتم غتفهموا الكلمه. غناخذوا مثال باش تفهموا. نكملوا الشرح. un simple mot est remplacé par des éléments de phrase، يعني كلمه بسيطه غنعوضوها بمجموعه من الكلمات اولا من العبارات اللي كتدل عليها. دونك ندوزو نشوفو دي زيكزامبل وناخدو ليكزامبل الاول. عندنا لاستر دو لا نوي هي نجم الليل. فمين كنقول انا نجم الليل كتفهموني باللي بغيت نقصد لا لون. تري بيان، القمر. دونك هنا هذه هي لا بيريفراز. عوض ما نقول لكم مباشره لا لون فانا قلت لاستر دو لا نوي ولا قلت نجم القمر. ناخذ امثله اخرى. عندنا لي فورس دو لوردر اولا قوات الامر اولا قوات الامن. فمين تنقول لي فورس دو لوردر فاوتوماتيكمون كنقصد بهم لا بوليس الشرطه. عندنا لو ساتيام اغ اولا الفن السابع. ملي كنقول الفن السابع فتتمشي للبال ديريكتومون لو سينما اللي هي السينما. فهذه هي البيريفراز. عوض ما نقول الكلمه كنقول عباره اللي كتعبر عليها. عندنا امثله اخرى. عندنا لو روا دي زانيمو اولا ملك الحيوانات. فلو روا دي زانيمو هو لو ليون. عوض ما نقول لو ليون ديريكتومون جو لو رومبلاس بار لو روا دي زانيمو اولا ملك الحيوانات. ندوزو دابا لواحد ليكزارسيس. فانا غنعطيكم دي فراز وانتم خاصكم تعرفوا على الفيغور دو ستيل في كل فراز. ونبداو بالفراز الاولى. لي فوال اون ديسبارو ا لوريزون، يعني اختفت الاشرعه في المحيط. فهنا شمن فيغور دو ستيل، وكنا درنا واحد ليكزامبل عاد دابا في الفيديو كيشبه لهاد الفيغور دو ستيل اولا كيشبه لهاد لا فراز باردون. فلي فوال اون ديسبارو ا لوريزون، اختفت الاشرعه في المحيط. فمين تنقول اختفت الاشرعه فما كنقصدش لي فوال نيت ولا الاشرعه اللي اختفوا. شنو اختفى بالضبط؟ بيان سور كو الباطو اللي اختفى، ماشي الشراع، ماشي داك لو فوال ديالو. دونك شنو هي الفيغور دو ستيل؟ فوالا تري بيان، هي لا سينيكدوك اللي قلنا كنعوضوا بها الجزء بالكل اولا الكل بالجزء. وكنا شفنا هاد ليكزامبل في القطار. وندوزو للجمله المواليه اللي هي لو سيكل دي لوميير. فمين كنقولوا لو سيكل دي لوميير اولا عصر الانوار شنو كنقصدوا به اكزاكتومون؟ اين سيكل. فنخلي لكم الوقت باش تفكروا. فوالا كنقصدوا لو سيكل 18. فعوض ما نقول ديريكتومون القرن الثامن عشر فانا عوضته بالعباره ديال لو سيكل دي لوميير. فهذه اين فيغور دو ستيل. Voilà, très bien, la réponse est périphrase. هاد الفيغور دو ستيل سميتها لا بيريفراز. وندوزو نشوفوا الجملة الأخرى. Il a écouté Mozart toute la nuit ou bien toute la soirée. كان يستمع إلى موزارت طوال المساء. Il a écouté Mozart toute la soirée. كان يستمع إلى موزارت طوال المساء. فهنا إلا جينا نحللوا الجملة فالشخص لا كان كيستمع بالضبط.
هل كان يستمع الى موزارت؟ فهذا هو السؤال اللي غنطرحه. اسكي لا ايكوتي موزارت اكزاكتومون؟ نو، كان يستمع الى مقطوعات موزارت او الموسيقى ديال موزارت. فهنا عوضنا موسيقى موزارت او مقطوعات موزارت بموزارت. فشناهي هاد الفيغور دو ستيل اللي كنعوضوا واحد الحاجه اللي عندها واحد اللين لوجيك مع حاجه اخرى. فوالا تري بيان، هي لا ميتونيمي. فاحنا وصلنا لنهايه الفيديو. كنشكركم على الانتباه ديالكم. ما تنساوش ديروا اشتراك وتخليوا لي لايك الفيديو. الا كان عندكم اي مشكل في اللغه الفرنسيه او بغيتوا دروس نديرها في لاشين خليوا لي تعليقاتكم. نتلاقاو في الفيديو المقبل ان شاء الله.